شايف هالخيمة هاي؟ مليت منها، أنا ما بقى تريد الخيمة، صار لي 5 سنين نازحة على هالقصة، على هالقصة متنا. يعني أنا لو ماني طالعة ما أدري إيش بدي أجيب، طلعت لقيت البنت واقعة بالجورة، قعدت أنا هيك بدها تفطس، هاي والله هيك طالعة من قلب المي. مطر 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 لا تقول بس طفنا. أنا هاي المي فاتت علي ليك منين؟ من هون، هذا هون صار مسبح، لهنيك أشحر بهسطول وكوب. هاي آثار المي لسه، هذا المي تجي من هون ليك هيك اجت علينا، رومت هاي هون هيك صارت سوات اللبن. ايش بدنا نساوي لسه؟ اشو عم تروح ميتنا على الأراضي، على العالم، يعني عم يشتكوا علينا والله، يعني ما عم بريدوا. بيت ابني هذول كمان طافوا هنيك، المي طافت هنيك هيك كلها. الله يبعث الخير، ما لنا زعلانين من رب العالمين، الله يبعث الخير، بس هالمي وين نروح فيها؟ لازمنا نحن يعملونا مجارير، لازم يعملونا جرفانات، يعني مشان كان هذا أطفال بدها تشوف حياتها، مو هيك؟